Salut à tous, j'espère que vous allez bien. Donc هاد لا فيديو هادي درتها بغيت نهضر لكم على القناعات، على الافكار، على لي كرويانس، كومون لي كرويانس يفاسون نوتر رياليتي اي كومون منين جبنا هاد لي كرويانس. بعدا ديجا بعدا خصنا نعرفوا منين جبناهم. دونك حيت بزاف تنسمعوا بان لا بدلتي افكارك راه حياتك تبدل، لا بدلتي القناعات ديالك راه حياتك تبدل، راه القناعات راه هما يقدروا يبدلوا لك حياتك، هادشي كامل تنسمعوه. دونك بعدا نعرفوا منين جبنا القناعات لي كرويانس ليميتونط. شنو هما لي كرويانس ليميتونط؟ هما بحال هذوك الافكار السلبيه ولا دوك القناعات اللي ما يخليكمش تزيدوا لقدام. دونك غادي اليوم غنفسر لكم ان تي بو منين جبناهم. حنا الانسان فاش تزاد على الفطره، يعني ان تزاد صفحه بيضاء. شوفوا ان انفون، شوفوا غير الطفل وبلا ما تشوفوا تفكروا غير ريوسكم اون كيلكو سورت. جينيرالمون الطفل إلي جوايو، تتلقيه ضاحك، عايش في اللحظه، سميتو جاه واحد ليموسيون انه بغى يغوت تتشوفيه ها هو بقى فيه الحال، ها هو بكى، ها هو غوت، ها هو رجع تيضحك. صافي كيخرج ليموسيون. هذيك هي الفطره، هذيك هي اللي دابا حنا تنخدموا على باسكو تلوتات ودابا كنخدموا عليها باش نردوها. تري بيان. حنا كنا كاملين اطفال، مي مالوغوزمون كنا اطفال وكيف قلت لكم كنا على الفطره. دونك كنا صفحه بيضاء، جا لونطوراج ديالنا جا كتب في هذيك الصفحه، كل واحد كتب على اساس الموروث ديالو، على اساس اش تيبان ليه. جو في دوني ان اكزامبل. بحال دابا شي وليد ما عندوش مع واحد الماده، ما تلقايه بحال داك الولد ما عندوش مع واحد الماده، تيجيو في هذيك الصفحه ولا الاساسيه وداك كاسول في هذيك الصفحه البيضاء، الفطره ديالو بو دير في لا بروغراماسيون ديالو كاسول باليد، الناس يزيدوا لقدام وانت ترجع باللور وما عمرك ما تنجح في هذه الماده. تري بيان. جات شي وحده اخرى جو سي با على سون كور. بزاف البنات تيتعايروا على لوغ كور باسكو ما تنبغيوش وليداتنا انكونديسيونيلمون، ولا على شعرها مشعككه دايره الحرطانيه الفاعله. المهم هادشي كامل هادشي تيتكتب في هذاك الصفحه البيضاء، حيت كيف قلت لكم الاطفال تيكونوا على الفطره. تنقولوا على الفطره اوسي جو بوغي فو دير اوسي que le cerveau d'un enfant راه ما تيكمل في النمو ديالو حتى لاج دو 7 8 ans، تيقولوا 6 8 بحال هكا. علاش؟ باسكو لو سيرفو هذاك اللي مسؤول على لا لوجيك، هذاك اللي مسؤول على منين تقول لي واحد الحاجه يقول لك لا انا ما متفقش معاك، شكون اللي قال لك انايا مش هكا، انا عاجبني راسي، ما كاينش عند الوليدات. دونك داكشي علاش الواحد خصو يحضي اش تيقول لوليداتو. ما عمركم تعايروهم في لوغ كور، اتونسيون، ولا في شي حاجه بغيتو حاجه ما عجباتكمش، ماشي هما سي فعايل لي في تنقولي انا كنبغيك ولكن هادشي اللي درتي ما هواش. لو كور ما تيتعايبش، ربي خلقو هكاك، خصو يعيش هكاك. علاش؟ ما كاينش شي حاجه زوينه ولا خايبه، حنا كاملين زوينين فول ستوب. تيقول لك باعين الحب ترى الجمال، اللي ما شافش الجمال في كل حاجه راه مازال ما فهم والو. دونك ريفونو او سوجي. قلت لكم دونك الوليد فاش نبداو نقولوا ليه هكاك، هو العقل ديالو ما عندوش القدره انه يبدا اناليزي ويقول لك يبدا يكلاسي، لا انا عندي الحق مع امي عندها الحق. داكشي اللي تيقولوا ليه هو بوغ لوي سي لا فيريتي، سي لا رياليتي، وتتبصم ليه في اللاوعي. الناس اللي خايفين من اللاوعي وخايفين من التنويم بالايحاء وخايفين، اجي نقول لكم الروينه اللي كاينه اللي عندنا في اللاوعي ديالنا ولا ما نظفناش، راه تيدير لنا الروينه في حياتنا، راح نقول حياتنا مرونه. دونك الدري فاش يكبر ما عمرو ما تيتسائل، بوغ لوي هذاك الشيء اللي تقال ليه في الصغر تبصم في اللاوعي وبوغ لوي هذيك هي حقيقته. دونك عنده قناعه جد مرسخه بينه مكلق وبينه ما غاديش يطيسها، وبيننا منين عنده هذيك القناعه. مي بيان سور هذوك هما لي زيكسبيريونس اللي يدير، ما عمرو ما غادي يربح، ما عمرو ما يفلح، ما عمرو ما يزيد القدام، سي سور. دونك حنا فاش نقولوا لواحد سوا توا ميم، كنت هو انت، نقي افكارك، معنيتها شنو؟ جلس داكشي كاع اللي تظن على نفسك. نقول لكم راه ماشي على نفوسنا، تنظنوا على نفوسنا، تنظنوا على الحياه، تنظنوا على العلاقات الزوجيه، تنظنوا على كلشي، هادشي كامل موارثينه بحال جالسين
بحال هذاك الفريخ، شتي هذوك الفريخات اللي تيكونوا عندها الفريخ ولدات فريخات، تتمشي تتقلب لهم على الماكله، حاشاكم تتندغى حاشاكم، ولكن خصني نقولها لكم، وكتحلهم في لهم وتدلهم كاع وتتخشي لهم هذاك الشيء. سي اكزاكتومون لا ميم شوز. راه حنا اوني دي روبو، راه اوني بروغرامي. دونك غادي تفهموا لا بروغراماسيون اللي عندنا في اللاوعي ديالنا. دونك راه سي امبورطون ندخلوا للاوعي ديالنا ونوعاو الوعي. راه الوعي تينور القلوب وينور العينين. راه فريمون كاين النظر وكاين البصر. راه الناس راه تيشوفوا، ولكن راه البصيره والو. دونك ريفونون او سوجي. قلت لكم خاص الانسان ما عمره ما جلس وتسائل مع نفسه وعلاش. وانا شكون اللي قال؟ ماشي انا اللي قلت على راسي انا مكلخه، هما اللي قالوا عليا. ولكن نهار اللي انا غنقرر انني نقول انا مجتهده وانا نقدر نوصل، حق لا اله الا الله، حتى راسي ميراكولو. راه حياتكم تتبدل. اونتر اوتر انايا جو في فو كونسي واحد الكتاب اللي اول كتاب انا قريته ملي بديت في هادشي تاع الديفلوبمون بيرسونيل. transformer votre vie. Et je vous assure que ملي قريتو بقلبي، قريتوش بالعقل. راه الناس اللي تيبقاو في المونطال راه هما اللي مكرفصين. لا لوجيك يلدي، لا المنطق، لا حلل وناقش. ايكوتي، راه خصك استفتي قلبك. راه خص القلب هنا. on doit se connecter avec le fond ديالنا، avec قلبنا، باسكو قلبنا سي لو بروميير اورغان. شوف غير اون فام كونت لي انسانت، اول حاجه متى تعرف راسها لي انسانت، راه ما تيمشيش يكون الدماغ ولا شي حاجه، تيكون القلب. راه من القلب تينبع كل شيء. دونك صفيو قلبكم وتكونيكتاو مع قلبكم. تري بيان. هاد ترانسفورمي فوتر في تعلمكم كيفاش لي كرويونس. راه في دار غفلون، راه حنا في دار غفلون. انا نقولها لكم كيفاش لي كرويونس الا بدلتيهم خصك تجلس وتسائل مع راسك. راه شوف حنايا في الفطره، شوف الوليدات كيفاش يتسائلوا وديما تيسولوا لو كومون اي لو بوركوا دي شوز. وعلاش هادي وحنايا مع هازين مع المول سكوت بركه صدعتينا. نهار اللي ما تنبقاوش نتسائلوا، اي حاجه تتقال لينا تنبلعوها وتناخذوها. غير هو شي حاجه ملي تاكلها، تاكل الماكله تتكون خايب مضره، تجيك انتوكسيكاسيون، يجيك ردان، يجيك اسهال، يجيك سخانه. وفاش تاكل دي شوز في طون اسبري، في دماغك تتعمر به قناعات ديالنا، راه تيجيك حياتك ما تيكون لا يسر، العقد، لا ديبرسيون، لا بهجه، لا سرور، لا حتى حاجه. دونك فوالا جو كونسي فيفمون تجلسوا مع راساتكم وشوف اش تنظن على نفسي، واش تنظن على الحياه. راه كل شيء علموه لينا، حتى حاجه ما خدينا حنا. نقي وخذ اللي بغيتي تاخذ، وراه ربي خلاك انسان تختار نفسك. يعني انا سي moi qui choisis ce que je veux dans ma vie. Et je vous conseille aussi de lire هذا، راه il est magnifique. ليغ اي غوليغ. انا راه قريت وقلت لكم راه هادي راه باسكو انا راه هادشي تاع الديفلوبمون بيرسونيل صافي بريسك 5 ans اللي دخلت في هذا لو بروسيسوس هذا. و جو اسور مازال عندي لا بيبليوتيك راهي عندي عامره، قريت وتنعاود نقرا باسكو اشاك فوا انا تتحل ليا بصيرتي، واشاك فوا كنقي ايسي قلبي تيبداو يبانوا لك دي شوز. دونك فوالا جو سويت بهجه ونعيم وسرور وتعيشوا الذوق الحلاوه الحياه. والله العظيم تاع الحياه حلوه وغزاله، مي خصكم تدخلوا لهذا لو بروسيسوس وتنقيو باش يبدا يبان لكم هذا الشيء وتحسوا به سورتو سا. Allez, je vous souhaite une bonne journée et à très bientôt.